سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي صحراء بيوتي. اليوم جيت لكم بالوصفة اللي وعدتكم بها واللي قلت لكم كنديرها ديما تقريبا شي سنوات. هذه الوصفة هذه اش كدير؟ هي بحال الترطيبه طبيعية وكتخلي الشعر كحل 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 كحل. يعني البنات اللي بغاو شعرهم ما يكونش كحل بلا ما يديروها، ولكن من عندي وصفه فعاله مجربه وانا غنديرها دابا قدامكم. راه دابا كنصايبها ليا نيت باش نديرها ان شاء الله. نبداو على بركة الله. نبدا لكم بالمقادير. اول حاجة العفص، المكون الاساسي هو واحد الحبات مكركبين ومتقبين من الوسط. كتمشي عند العطار كتقولي ليه العفص كيعطي لك. انا درت 20 درهم ديال العفص. اللي عندها الشعر طويل غادي دير 30 درهم ولا 40 درهم ولا اللي عجبك، المهم على حسب الطول ديال الشعر.